صباح الفل عليكم. بما اني بقالي فتره بعمل لكم وصفات اكل حادقه، فانا قررت النهارده اعمل لكم تورته. بس تفتكروا بقى واحد بتاع سي فود لما يجي يعمل تورته هيعمل تورته ايه؟ تورته الرنجه. الوصفه دي يا جماعه روسي، ولو ترجمناها بالعربي حرفيا هيبقى اسمها رنجه تحت البلطو. هي تعتبر ابيتايزر او سناك، بس طعمها بجد تحفه. يلا بقى مع بعض نشوف طريقتها. هي سهله جدا، وبجد لو جربتوها هتعجبكم قوي وهتعملوها على طول. اول حاجه بنجيب بطاطس وبنسلقها، وبعد ما بنسلقها بنبشرها عشان تبقى فلافي كده، وبنفرشها تحت في قالب التورته. بعد كده بنجيب الرنجه، بنبقى مجهزينها ببصل عادي وبصل اخضر بقى وليمون وشبت والايه وندلعها. وبعد كده الجزر بنعمله زي البطاطس بالظبط، بنسلقه ونبشره. البنجر بقى بنعمله في الفرن وبرده بنبشره. وبعدين بقى ايه، بننهي بالصوص بتاعنا اللي بيبقى عباره عن مايونيز بميه البنجر. بس بقى يا معلم، ودخلها التلاجة ساعتين تلاتة، ولما تطلع كل احلى بقى تورته ممكن تاكلها في حياتك. يلا بقى ندوق.